مكعب مرقة الدجاج، والمعجون، وراح أخليها كلها سوية إلى أن يبدأ المي عندي بالغليان. لما يغلي المي أضيف الجريش. مثل ما تلاحظون هسه عزيزاتي الماي ويا المعجون مرقة الدجاج بدأ بالغليان. راح أضيف الجريش للماي المغلي وأخليه على النار ربع ساعة بالضبط، وبعدين أقلي البصل وأضيفه للشوربة ويكمل عندي.